اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا تشوفوا هذا الفيديو وانتم في نعمه. نهاركم مبروك ان شاء الله. واخيرا رجعت لكم بعد غياب طويل. المهم نظن انا عرفتوا من العنوان تاع الفيديو سبب الغياب تاعي. الحمد لله واخيرا خويا غادي يتزوج ويفرح ماما في قبرها، ربي يرحمها ويوسع عليها ويرحم جميع امواتكم. الحمد لله. المهم الفيديو تاع اليوم بزاف شباب، تحضيرات تاع العرس تاع خويا، ربي يفرحه ان شاء الله، وربي ان شاء الله يفرح كل مشتاق. كيما راكم تشوفوا الحاجة الاولى اللي بدينا بها bien sûr هنا رانا في la chambre تاع ماما ربي يرحمها. شوفوا اصعب حاجة بالك درتها في حياتي هي اللي راني ندير فيها اليوم. يعني اصعب حاجة انه نفرز يعني القش تاع ماما. كي شغل imaginez ملي توفات ماما ما قدرناش ندورو بهاد الجهة، هاد الجهة كاع كانت تاع ماما، ما قدرناش ندورو بها ولا نتوشوها، يعني كيما خلاتها ماما كيما خليناها حنايا. surtout انا زعما ما كنتش نبغيهم هكا يخربوا فيها، ما كنتش نبغي اختي هكا، كانت تقولي زعما لازم منا هكا القش نصدقوه، يعني صدقه جارية عليها. ما كنتش نقدر، يعني ما كنتش نقدر. انا كنت من نحل هاد الدفة تاع الماريو هادي والاخرى تاني كنت نشم ريحه ماما ونشوف هكا القش تاعها مستف كيما كانت مستفه هي، يعني toujours نحس باللي ماما راهي معايا، نحسها comme si راهي معايا، زعما ما نحسش كاع باللي ماما ماشي معايا. ولكن الحمد لله على كل حال، وانا لله وانا اليه راجعون. ان شاء الله ماما تكون في مقام عظيم ان شاء الله، هي وجميع موتى المسلمين. المهم فرزنا القش تاع ماما، يعني كيما شفتوا يعني الفراش، الصوالح اللي نقدو نمدوهم مديناهم يعني الناس المحتاجه، والصوالح يعني اللي زعما ما يتمدوش وكاع، المهم حطيناهم de côté. هنا bon ما بغيتش نطول عليكم بزاف في الفيديو. bon هنا جينا للكوزينه bien sûr، بغينا نبنترو كلشي. شوفوا درنا un grand ménage كيما على بالكم. شوفوا حنا عندنا في الدار le grand ménage، عندنا ال ménage تاع العام كيما على بالكم، عندنا ال ménage تاع الاعياد تاع رمضان، وعندنا ال ménage تاع chaque mois، هذاك le grand ménage تاع chaque mois. و bien sûr من يكونوا عندنا يعني مناسبات كيما par exemple العمرة كيما العرس وكاع، لازم نديرو un grand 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 ménage، يعني كلشي حتى la peinture نعاودو نبنترو كلشي. المهم هنا كيما راكم تشوفوا جينا الكوزينة، الماعين bien sûr كنا دايرينهم غادي في la chambre هذيك باش بنترنا، يعني بنترو الكوزينة وكاع كنا مخويينها. bon انا رديتهم في الليل parce que شغل كان الضيق وكاع، رديتهم في الليل غير هكا. واليوم الصباح كيما راكم تشوفوا جبنا حطينا كل شيء. bon انا اختي راهي مجمعة من الغادي، ربي يشافيها ان شاء الله، اختي راهي مريضه، ادعوا لها بالشفاء هي وجميع مرضى المسلمين. المهم كانت مجمعة من الغادي زعما تحك في الماعين وكاع، كيما قلت لكم نديرو un grand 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 ménage، يعني ménage تاع بصح، نحكو كل شيء، يعني حتى حاجة كي شغل كل شيء ردوه جديد. من يكون كاين يعني مناسبة في الدار وفرح كيما هذا، ربي يفرحكم الجميع ان شاء الله، وربي يفرح كل وحده سقسات عليا يعني على الغياب تاعي، يعني تشيطنت عليا وكاع، ربي ان شاء الله يفرحكم، ربي يخليكم ان شاء الله الناس العزاز عليكم. المهم هنا كيما راكم تشوفوا خليت اختي انا تحك في هذوك الماعين، bien sûr كنت نستف كيما شفتوا، ستفت هكا الماعين الفوق في هذوك les éléments كاع، يعني انا كنت نغسل في الماعين هذوك الخفاف les services وكاع، وهي كانت تحك في هذوك الماعين راكم عارفين القدور كلشي. المهم هنا جيت لهاد la chambre بعد ما بنتروها تاني، جيت bien sûr نحك الارض كيما راكم تشوفوا، خدمت بهاد le produit، هاد le produit تاع ال carrelage، نديرها هكا في بيدو تاع ما، درت كاع القرعة في هاد البيدو تاع ما ونقيسه، كي شغل نوزعه كاع على الارض كيما هكا، ونخليه واحد un quart d'heure هكا باش يسهل عليك شغل الحك تاع الارض وكاع. المهم قلعت هادوك البواده تاع البنتوره اللي كانوا في البالكون كلشي. bon بنخوي كاع هاد la chambre parce que هادي la chambre ان شاء الله غادي تكون تاع العريس ان شاء الله. ربي يفرحها ان شاء الله، وربي يفرح كل مشتاق وكل مشتاقة راهي تتفرج فيها ان شاء الله، وربي يعطيكم ان شاء الله ما تتمناو. المهم كيما راكم تشوفوا نقيس كاع هاد le produit هكا في الارض ونخليه واحد un quart d'heure le temps اللي نروح انا للكوزينه نكمل هادوك الماعنات وكاع bien sûr. و les plinthes، la plinthe تاني ما ننساوهمش. المهم نحكهم تاني كيما على بالكم. البنتار يعني malgré ماشي موسخ بزاف، بصح كيما على بالكم يعيا ويعني يوسخ هذيك الارض ويوسخ les plantes وكاع، alors لازم نحكوهم غاية. التاقه تاني كانوا مبنترينها، alors لازم نحكها تاني غاية. bon ما عطيتكمش les détails هكا باش ما نطولش عليكم زعما وتكرهوا كاع. المهم عطيت لكم هكا كيما نقولوا لقطة لقطة من كل حاجة كيما راكم تشوفوا. وهنايا كانت اختي عاد تحك فيهم، شوفوا عندها واحد العمل متقن متقن متقن، تخدم من قلبها تاع بصح، يعني ربي يخليها لي ان شاء الله ويخليكم جميع الناس العزاز عليكم. كيما راكم تشوفوا كانت تخدم تاني بال produit Force Express. الحاجة اللي ننصحكم بها يعني هذاك ال produit Force Express هو بزاف بزاف efficace ويعاون بزاف، surtout هكا من يكون كاين دهون ولا، المهم يعاون بزاف. ولكن ننصحكم انكم ديروا la bavette. انا واحدة من الناس يعني عندي l'allergie، عندي حساسية، alors كون ما نديرش هذيك la bavette، bon درت deux bavettes ماشي غير bavette وحده، درت وحده وزدت فوقها وحده، يعني كون ما نديرش هذوك les bavettes يعني impossible نكمل نهاري normal، يعني نطيح فراش نمرض تاع بصح، la respiration تحبس لي كلشي. alors ننصحكم حتى ما تكونيش مريضه وتكوني بصحتك وكاع، المهم ديري هذيك la bavette باش تحمي نفسك هكا. واليدين تاني bien sûr، اليدين normalement نديرو les gants كاع، راكم عارفين كيما قال لك لي موالف بالشقا ما يشقى، حنا الله غالب انا موالفين بهاد الصوالح، alors نخدمو هكا اليدين لازم ترطبيهم من بعد وكاع، راكم عارفين المعاناة تاع من بعد. bon خدمنا بهذا، خدمت بهذا Brilex هذا تاع ال faïence. bon فوت على كاع، bien sûr قلت لكم بنترنا كلشي كاع الدار، alors فوت على كاع حاشاكم toilette، salle de bain، كلشي كاع من التحت حتى الفوق. bien sûr ما قدرتش نوريكم كلشي كيما هكا، bon ماشي ما قدرتش، ما بغيتش نوريكم كلشي هكا باش ما تكرهوش. المهم فوت عليهم كلشي حتى هذوك السباله وكاع كلشي ندير عليه هذاك Brilex، يعني يرد كلشي يرده يلمع. المهم هنا في هذاك le temps اللي كانت الارض تاعي كانت تنفخ بهذاك le produit، جبت هنا الراكيطه كيما هكا وبديت نقلع في هاد البنتوره اللي كانت طايحة كيما هكا بهاد الراكيطه. سامحوني. المهم كيما راكم تشوفوا نقلعها كاع، نفوت شوفوا بالكالاجه نفوت عليهم بالحبه، ما ننسى حتى حبه، لازم، parce que كيما على بالكم يعني la peinture مي تقعد في الارض تعيد تسيقي تعيد تلمعي في la chambre، يعني une fois تشوفي هذيك القطرة تاع البنتوره ولا تحسي بلي هذيك la chambre ما راهيش نقية. alors نفوت عليهم كاع كيما راكم تشوفوا. Bien sûr نفوت ثاني على les plantes ماشي بالراكيطه. Bon كيما راكم تشوفوا زعما سييت باش نقلع بالراكيطه، ولكن les plantes لازم لهم حبل هكا غليظ ولا حبل هذاك تاع الحديد وتفوتي بهم bien sûr غير les plantes باش ما تجرحيش الحيطة تاعك وكاع. هذه هي، ومن بعد تعاودي تمسحي تاني. المهم انا نكمل كيما هكا، bien sûr مين نكمل كاع نجبد هذا الماء وندير Isis تاعي Grésil، المهم كاع les produits اللي عندي نديرهم في لار تاني ونبدا نجبد كيما راكم تشوفوا. نجيب المصلحة تاعي مصلحة très très bien ونبدا نجبد بهذه الطريقة. المهم ما تنساوش الصلاة على النبي، فكروني toujours بالصلاة على النبي في التعليقات. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. بغيت نشكركم بزاف بزاف، ربي يخليكم ليا ان شاء الله ويدومكم نعمه في حياتي على جميع تعليقاتكم الطيبة، جميع الناس اللي سقسات عليا، جميع الناس اللي ترحمني على ماما ربي يرحمها ويوسع عليها. Bon الحمد لله والله العظيم غير رانا فرحانين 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 لواحد الدرجة. انا واحدة من الناس يعني اني ندير هاد التحضيرات وكل شيء يعني comme si ماما راهي معايا، ابدا ابدا مانيش حاسه باللي ماما ماهيش معايا، بالعكس راني حاسه باللي ماما راهي معايا وراني فرحانة الفرحة تاع ماما، ربي يرحمها ويوسع عليها ويرحم جميع امواتكم. يعني رضا الوالدين ما تكونش غير في الحياة تاعهم، حتى في الممات تاعهم لازمنا نقعدوا مرضينهم، لازمنا نديروا الحاجة اللي تفرحهم وتفرح الله سبحانه وتعالى قبل كل شيء. اكيد الحمد لله يعني ربي وفق خويا ولقى بنت الحلال ان شاء الله اللي يكمل معاها نصف الدين ان شاء الله ويفرح معاها، وربي يفرح ان شاء الله كل مشتاق وكل وحده ان شاء الله يتفرج في هذا الفيديو ومتمنيه حاجة ربي يكملها لك ان شاء الله. برك عليكم بالدعاء، الصلاة على النبي هي سر من اسرار النجاح تاع الانسان. ويعني نديروا النية في الله سبحانه وتعالى، يعني نديروا الثقة في الله سبحانه وتعالى ونديروا النية ونخلوها على ربي، اكيد اكيد ربي ما راحش يخذلنا. المهم نكمل ال ménage تاعي بهذه الطريقة، واختي راهي من الغادي راهي تغسل في هذوك. شوفوا كون نقول لكم ماعون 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 ما خليناش tranquille، غسلنا كلشي كما قلت لكم. لازم mais تكون مناسبة كيما هكا لازم كلشي، يعني الدار حنايا كيما يقول لك نلحسوها، ما نخلو حيطان، ما نخلو plafond، ما نخلو ماعين. شوفوا كلشي كلشي نلحسوه mais تكون مناسبة. même ماما من راحت العمرة يعني في هذاك الوقت ما كنتش حاله هاد القناة تاع اليوتيوب، يعني حاجة من الحوايج اللي ندمت عليهم. يعني كون صورت لكم يعني التحضيرات وزعما من راحت ماما ومين جات وكاع، يعني كانت غادي تقعد les souvenirs، ولكن الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله. المهم انه ماما راحت ودات، ان شاء الله تكون عمره مقبولة ليها، وان شاء الله تكون مغفرة ليها من الذنوب، وان شاء الله تكون سبب في دخولها الجنة ان شاء الله. ربي يرحمها ويرحم جميع اموات المسلمين. المهم بديت نقي في la chambre كيما هكا، bien sûr كنت déjà نقيت الطاقة تاعي. نجبد كيما هكا. bon هنايا كنت كملت normalement، كنت سيقت كل شيء كيما راكم تشوفوا. bien sûr الارض هنا carrelage كيما على بالكم، ما فيش هذيك la brillance. bon هنا علقت هاد les rideaux كيما راكم تشوفوا، جايين blancs بزاف شابين. bon في الضوء هنا ما راهمش يبانوا، جاي فيهم واحد la brillance وفيهم هكا les perles وكاع بزاف بزاف شابين. ولكن malgré ça غادي نبدلوهم، غادي نديرو rideau واحد اخر من هذاك ال côté، يعني جديد تاني. المهم هنا كيما راكم تشوفوا جيت لل douche، bien sûr كنت déjà درت هذاك le produit في التواليت حاشاكم، درت هذاك le produit. bien sûr لازم نخليه، لازم تخلوه واحد un quart d'heure ولا le temps اللي كملت مع هذيك la chambre. bon جيت هنا ندير في هاد ندير le produit في الدوش فان تاني. bon هاد البريلكس شوفوا تقدروا ديروه في كل شيء، في كل شيء كيما كنتو تشوفوا، يعني حتى في ال machine à laver، في كل شيء، يعني يرد كل شيء يلمع. المهم درته في الدوش، راني من ومن، يعني راني يد هنا ويد لهيه. bon le temps اللي حكيت فيه يعني ال couloir تاني، درت في ال couloir وكاع. bon كان الوقت تاع الفطور، كيما على بالكم toujours من نكونوا نديرو un grand ménage impossible نقدروا يعني نديرو الفطور ونديرو كلشي، surtout mais ما يكونش كاين بزاف يعني غاشي في الدار ولا بزاف يدين في الدار. الحمد لله راني غير انا واختي، ولكن الحمد لله كما قال لك اللي خلق ما ضيع، الحمد لله يعني قدها وقدود، الحمد لله. ربي يرحمك ماما، خليتي نسا قادات. يعني انا نقولها ما ماشي normalement، ماشي انا نقولها، normalement يقولوها عليا، ولكن نقولها الحمد لله، يعني قدرنا وقدرنا على شقانا والحمد لله على كل حال. المهم هنا bon bien sûr الماكلة اللي طيبناها في العشاء كانت باقية منها، alors حميناها، كنا مخلين سلاطه وكاع. surtout شوفوا حنا اللي رانا نقضو انا واختي، يعني اللي انا نديرو في ال ménage كشغل l'appétit تلقاوها مبلعه شوية، ولكن هما يعني الرجال وكاع يعني ما على بالهمش، ياك يبغوا يفطروا في الوقت، يبغوا يتقهووا في الوقت، كيما على بالكم. نظن انا partout. المهم كتبوا لي نتوما في التعليقات كيفاش ديروا mais تكون ديروا le grand ménage. المهم حميت لهم هذيك الماكلة الحريره، bien sûr كيما شفتوا يعني كنت مخليه قلت لكم الماكلة، وقليت لهم هذيك les frites وكاع. المهم هنا كنا استفنا كل شيء كيما هكا، كيما راكم تشوفوا كل شيء ردته يلمع كما قال لك، يسلم الايادي. ربي يخلي لي اختي ويخليكم ان شاء الله الناس العزاز عليكم. كما راكم تشوفوا هنا bien sûr عندنا الضيق، وكما قال لك الضيق في القلوب، ولكن الحمد لله راكم عارفين من يكون كاين الضيق يعني تستاف ما يكونش حتى لتما، يعني هذا le maximum اللي نقدروا نديروه. البلاكار صغير صغير وكيما على بالكم ماعين بزاف وكاع. المهم هنا بعد ما فطرتهم وكاع، المهم حنا كلينا شوية تاني، جيت هنا باش ندير تاني هذاك le produit في هاد ال cuisinière. bon درته كاع partout partout partout. هنا تاني قلعت هذوك العيون تاعهم تاع الكوشة، درت لهم تاني le produit. Bon هنا الفريجيدير تاني en même temps حليته، bien sûr قلعت la fiche la prise وطفيته bien sûr، وحليت ال congélateur باش يذوب الجليد اللي الفوق. bon ما يطولش بزاف parce que كيما راكم تشوفوا فريجيدير ماشي كبير بزاف، يعني moyen ماشي كبير، يعني ما يغبش بزاف من نبغي نديكونجليه ونقية وكاع. المهم كيما راكم تشوفوا هنا نقيت الكوشة تاعي. درت الالومنيوم. شوفوا نقينا كلشي هنا، صاي كملنا مع الكوزينة. كما قلت لكم بغيت نصور لكم كلشي باش ما تكرهوش. المهم ديت لكم لقطات، نقيت كلشي رديته يشعل، جافيل، بريلكس، فورس اكسبريس، هنا ستفت كلشي كما راكم تشوفوا les services. Bon يعني le maximum اللي قدينا نديروه كما راكم تشوفوا كلشي ستفناه، كلشي رديناه بلاصته، الحاجة اللي ما نستعملوهاش قصناها، راكم عارفين. المهم malgré الضيق يعني كما قلت لكم درنا le maximum اللي نقدو نديروه. Bien sûr حكينا كلشي، الحاجة اللي خاصها تنحك كيما راكم تشوفوا ردينا كلشي يشعل الحمد لله. الفريجيدير تاني كنت كملت معاه، كنت نقيته من الداخل من برا، رديته كاع شكاين. هنا كيما راكم تشوفوا الطابله هنايا بغينا نبدلوها، bien sûr قلعنا la table اللي كانت عندنا، وان شاء الله غادي نجيبو طابله جديدة. هنا تاني ستفنا كاع هاد البلاكار تاني، يعني le maximum اللي نقدروا نديروه parce que الضيق وكي شغل ما عندكش كي تستفي هكا تستاف تاع بصح. Bon mais كملنا مع الكوزينة وهاد وكل شيء، هذيك ال couloir، la chambre، كل شيء. جينا لهاد الصاله bien sûr كيما راكم تشوفوا رفدنا كاع هاد المطارح كل شيء. Bien sûr كنا نقينا كاع les couverts، نقينا كاع المخاد، يعني نقيناهم هما الوالا. كنا نقينا هادوك les rideaux تاني نقيناهم قبل، سامحوني. المهم ما تنساوش الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. قلت لكم نقينا هذيك الصاله وكاع رديناها تاني تشعل. هنا شوف كانت l'anniversaire تاع صلاح، نقولوا له joyeux anniversaire، كاع بغيتكم تقول له joyeux anniversaire في التعليقات parce que الصح في صلاح كيما قال لك بويا، صلاح هو الصح، كل شيء كل شيء كل شيء ما يهمش، صلاح هو الصح في الدار. الحمد لله ربي يخليه لي ان شاء الله ويخليه لنا كاع. المهم وربي يشافيه ان شاء الله ويشافي جميع مرضى المسلمين. عام سعيد صلاح الدين، ربي يخليه لنا امانه ان شاء الله في رقبتنا، وان شاء الله نكونوا قد المسؤولية، ان شاء الله ما نقصروش معاه. وان شاء الله كل وحده ان شاء الله عندها طفل مريض ولا عندها اي يعني فرد مريض في الدار، ربي يشافيه لك ان شاء الله. وان شاء الله التعب تاعك معاه ان شاء الله يكون في ميزان حسناتك، وان شاء الله صلاح يكون سبب ان شاء الله في دخول ماما الجنة، وان شاء الله يكون سبب في انها راهي تشوف في مقامها من الجنة باذن الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، النعمة وقطعه من الجنة عطاها لنا ربي الحمد لله. يعني اكثر حاجة فرحتنا في الدنيا انه عندنا صلاح الدين الحمد لله. المهم بغيتكم كاع تفرحوا في التعليقات، كاع تقولوا له joyeux anniversaire، عام سعيد، طولة العمر ان شاء الله، ربي يخليه لنا ان شاء الله بصحته. وان شاء الله ربي يخليكم ان شاء الله الناس العزيزة عليكم حتى نتوما. المهم بغينا نفرحوه، درنا لها كانت l'anniversaire تاعها bien sûr jamais ننساوه، درنا لها هكا كيما على بالكم puisque درنا كاع هذاك ال ménage كنا عيانين بزاف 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 على بالكم زعما بلا ما نقول لكم. Alors درنا زعما ما كثرناش، درنا غير حاجة خفيفة. انا شوفوا كان يقطع في la tarte، bien sûr لازم نعاونوه ما يقطعش وحده، bien sûr ما نخلوش يشد الخدمي وحده، لازم نعاونوه. المهم قطع كيما هكا هاد الطرف، شوفوا هذا الطرف اللي قطعه صلاح دابزنا عليه، شوفوا انا اختي ولدي دابزنا عليه شكون اللي ياكله parce que حنا صلاح بالنسبة لينا هو البركة تاع الدار. المهم درنا له حاجة خفيفة، une tarte مع ليموناد، حاجة خفيفة كيما هكا. المهم بغيت نشكر كل وحده غادي تكتب لي في التعليقات كلمة طيبة، تكتب على صلاح كلمة.